عليكم بالصحة والسلامة يا رب. لانه رمضان قريب وخلصنا شهر ثاني، اليوم اخر يوم بالشهر الثاني وباقي لنا 11 يوم على رمضان، فاكيد حنبلش نجهز اشياء رمضانيه تكون بهالجمال، بهالتفاصيل الحلوة، بهالشكل، اشياء تجنن. فاليوم حبيت احكي لكم عن البشتات الموجودة عندنا اللي سعرها منافس، واتحدى احد يجيب بشتات تكون براندات حلوة وبهيج سعر. تعالوا تعالوا شوفوا لو هذا الموديل اللي يكون بهالشكل كلش حلو وراقي بنفس الوقت، تفاصيله حلوة رمضانيه تجنن وبسعر 41,000. هسه تلقيه برا تجيب 200 300 ما ادري اكو يوم عملي فضيع على اسعار برا، بس احنا وفرنا لكم اياها بهالجمال. شوفوا هاي بس بهالشكل، شوفوا الالوان اللي موجودة فيه وبنفس السعر. هنا عندنا هذا الموديل لابس الملكانه، عندنا هاي الاشياء اللي يجي هذا قطعتين يصير يجي وياه فستان مالته وهو البش وياه، سعر هذا 54.5 فقط. يتوفر طبعا بعده قماشات ديزاينات مختلفة، واللي يحبون يلبسون اللون الاسود فعندنا مجموعة من اللون الاسود تحفة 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 بعد جمال، اشياء راقية. اكو موديلات موجودة شبابية واكو موديلات كباريه بنفس الوقت، يعني كل الاعمار كل الموديلات اللي ببالكم راح تلقوها باسعار تنافسية بكل شاشة.